الله بالخير حمودي. حبيبي. شلونك؟ الله بالخير والعافيه. جيب لنا المرق بلا زحمه، 10 مرق موجود، تعال. واحدة صينية دليمية. درجه اولى. هذا الشيخ محشي، هذا قيمة. كاس كبابي. كاس كبابي بالكردي. هذا ماي لحم. تمن جبالي. ثمان جبال هذا. كم نوع تمن موجود حجي؟ أربعة. أربعة. هذا برياني، هذا تمن أحمر. احمر. هذا جديد، منيو جديد. كوبة مال سليمانية. شنو هذا حجي؟ كوبة سليمانية شفتها بال شو اسمه بالكردي؟ عروق. كباب عروق بالكردي شفته. شفته. نعم. يا الله، جيب اللحم بلا زحمة بالماعون، لحم الخروف بلا زحمة. بالانجليزي فلونكيتش. فلونكيش. هذا بعد واحد باقي. يا الله. عاشت ايدك حجي. عافية. حبيبي. عافية اخوي. لا. وين عنوانكم حجي؟ عنوان عراق سليماني، سوق المولوي، شارع المولوي، عفوا، شارع المولوي، سوق البلدية. بلديه. تسألني عثمان قل لي هنا. عاشت ايدك حبيبي حجي. نايم نايم. اي والله نايم حجي. جيب لنا المرق بلا زحمة، 10 مرق موجود، تعال.